سلام نعكم يخون استخبركم تخاتلتي سولودا ميديا نكوعنا بسولودا ميديا بسلام مصاخم لمون كم تستلمدا حدشتن وقتاون زيناتات حزلكم قريبا لخو فلما حيلتات بحري نايتن إثيوبيا أبال زخونتن هاجرات بريكس لومي أبا دو أفريكا بچاينا زمرح لممد حيل بحري كجمريو أتي دليت نسلام كلتشحن 26 زبل سيامة استوهابو لممد حيل بحري أبال هاجرات بريكس أب حدش عمت أوروبا بسلام زلوهم توفاينت نمجلاس زساتفلو وتادراوي لممديو إثيوبيا حويسو كالوت أبالات هاجرات بريكس أبتي أب كيب تاون زكايد لممد حيل بحري كساتفا مخانا يقلص الله أتي بچاينا زمرح وتادراوي لممد نشوعت معلتات زنح خوينو برازيل روسيا هندي جبسي إيران سعود عرب حورات إميرات عربن إندونيسيان زساتف مخانو حيل هاجراو مكلخال دوب أفريكا قليصو أزينا حيل بحر الممد أغلبو علم السحابة خوينو دوب أفريكا مس مودادرتا أمريكا زلو ركب تحيل كم زلان مس واشنطن زلو ركب زيادة كحرر كم زخيلن ينقرالو مراخبي وقع تشاينان إيرانن نتي لممد أبا مدبر حيل بحر دوب أفريكا زبصحان مراخب وقع روسياون كساتف تثبيت يكبر دوب أفريكا اتناي حيل بحر الممد أبا صطتا بحري زتكور مخانو قليصو بخالو وغان مينستر قدايات وصاي تشاينا أبا إثيوبيا حويسو أب حيالو هاجرات أفريكا وقعو عدت يكايد اللو جابان إثيوبيا ودب بحر نمركاب اتقبرو زلا صعري مدقافا قصيلالا قوامي كوميتي ركب وصان قدايا السلامن بايتو وكلت هزبي بإندو توشيكيا زمرح لؤخ بارلاما جابان تقبلو زتا كايدو اتزاتا إثيوبيا جابانن كلتاوي زمدنا انكتناخرا أبا زخيلا قدايا زتكور منبارو كاب بايتو استرخبا حبريتا يملكت أبتزتا حلافل أخ جابان إندو توشيكيا إزي عينت مدرخ أبا استفلالي عودتات منوح أوان زسأنح محزنات إثيوبيان جابان نمت نخار نمعباين تقامو مخانو قليسو جابان إثيوبيا أبا أفريكا كالإيتي ببزحي هزب زلوا أبا ممعبالة تركبها قرب مخانا إثيوبيا ودب بحر نمدلاي اتقبرو زلا صعرن أبا الودب نقد علم نمخان اتقبرو قعزن بغصالي كدقف مخانا حبيرو إندو توشيكيا إثيوبيا أبا تساتفو دك آنستيوون تسرح خمزلا أكلا محداري أكل ناي مقبار مسرح زنا أدمخانون أفتي بايتو وكلت هزبي استرخب حبريتا يملاخت بوغنوم أبو مبر قوامي كوميتي ركبن وصان قدايا السلام بايتو وكلتي هزبي ديما نقوو دكتور إثيوبيان جابانن أما منغو خلتين هاجرات نوح تاريخ دبلوماساوي محبراون قطباون ركب زلون هاجرات مخانن أزخاخيرو نحد حد قوي معبالن بلصقنا نزطقم سناي زمدناتات بقصاله خطناخر مخانون كليص الله بتوسخن العلى حد عمزز أن حزمدنا إثيوبيان جابانن كم أون أبا منغو زلو ركب هزبين هزبي أبا صلاتات نقدي لمعاتن تكنولوجين مسجيزين عبايا خمز مزة أملكيتو بتوسخي إثيوبيا قطباوي ريفورم بمتقبار أبا بزح عودتات زلوا إيكونوميوي رؤي عبيات تركب كم زلان نلو أخو كليصوم للو إثيوبيا مس جابان دبلوماساوي زمدنا زمسرتت فلاميتي أفريكاويت هاجر مخاناون أبتزتا تقليص الله أبا إثيوبيا ناي سراح عودت زكايد أبال بوليتيكاو بيرو مأخلاي كوميتي كومونيست بارتي تشاينان أبال بيت مخري قدايات وصاي منستر قدايات وصان وانغيو مسقدمه منستر أبي أحمدن منستر قدايات وصاي جيدوين تيموتيوسن أبا استفلاليو كلتاوين زباون أهقراون قدايات زتيوم بحرة الزررب كلتين هاجرات شمونت حباراو مجلسات أوصيانيين كافتي زوصو ومجلسات إزم صعب يركبوهم كلتيهم وجنات وصيت وعلى بيجينغ فوروم متحبار تشاينان أفريكان نمتكبار كل مداوي متحبارن نمتنخار استراتيجيكاوي محزنة إثيوبيان تشاينان كم موديل بموساد نحدش زمن حباراوي مزا زلو محبرسب تشاينان أفريكان نمهناز قال أتيوم اللو إثيوبيا أب عالم حنت تشاينا طرح يازلا تايوان زي نصك كفال مريت تشاينا يا منغستي حزباويت ريبابليك تشاينا نملا تشاينا زوكل انكو حقاو منغستي بمبال ناتي حدا تشاينا زبل متكل زلو صنع دغف دغيمو أرغاغيصو نخلو منقسقاسات ناصنت تايوان بصنع زقاومن نخلو منغستاوي تشاينا هاجراوي داغمو وهدتن وسانه حفشاو بايتو حبرات هاجراتن 2758 نمرغغاص زغبرو صعرታት بصنع يدغفو إثيوبيان تشاينان أبا زوصو حبراو مجلسي كلن هاجرات عالم أبا تشارتر حبرات هاجرات أهجراو حجن استقمتوا مسرتاو متكلات كختلا لوعلاونت جزاتاون كنعنان كلن هاجرات كخبرا أبا أهجراو زمدناتات نزفتر سقات وي حيل متقام كنصقا خمزلون ون كافتو مستطقسو شمونت نطبتات ازيوم ون يركبوهم
ኢትዮጵያን ሕቡራት ኤሚሬት ዓረብን ሰላምን ድሕንነትን ነንሕድሕደን ንምሕላውን መሬታዊ ሓድነትን ንምዕቃብን ዝገብርኦ ስትራቴጂካዊ ሽርክነት ደጊመን ኣረጋጊፀን ኣለዋ። ክልቲኦም ሚኒስትራት ጉዳያት ወፃኢ ንዞባዊ ምርግጋእ ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ብድሆታት ንምፍታሕ ዘለዎም ተወፋይነት ገሊፆም። እተን ሚኒስትርታት ነዚ ሓበራዊ መግለጺ 28 ታሕሳስ 2018 ዘውፅኦ ድሕሪ ናይ ስራሕ ዑደት ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ሕቡራት ኤሚሬት ዓረብን ሸኽሸኽቡን ቢን ናህያን አልናህያን ናብ ኢትዮጵያ እዩ። ሚኒስተር አቡዳቢ ምስ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኢትዮጵያ ዶክተር ጌድዮን ጢሞቴዎስ ተራኺቦም ኣብ ዞባውን ሰላምን ድሕንነትን ዘለዎም ሓበራዊ ረብሓታት ዘትዮም ኣለዉ። ዶክተር ጌድዮን ሸኽሸኽቡንን ብዘይካ ክልተኣዊ ጉዳያት ኣብ ዞባውን ኣህጉራውን ጉዳያት ሰላምን ጸጥታን ቁልፊ ምዕባለታት ገምጊሞም እዮም ክብል እውን እቲ መግለጺ ይሕብር። መበል 51 ስሩዕ ኣኼባ ኮሚቴ ቀወምቲ ወከልቲ ሕብረት ኣፍሪካ PRC ካብ 4 ክሳብ 22 ጥሪ 2018 ኣብ ኣዲስ ኣበባ ክካየድ እዩ። እቲ ኣኼባ ምርግጋጽ ዘላቒ ቀረብ ጽሬትን ማይን ምዕዋት ሽቶታት ኣጀንዳ 2063 ብዝብል ቴማ ብሕብረት ኣፍሪካ ን2026 ዘቐመጦ ክካየድ እዩ። ኣብቲ ኣኼባ መራሕቲ ትካላት ሕብረት ኣምባሳደራትን ዲፕሎማሰኛታትን ኣባል ሃገራት ሕብረት ክሳተፉ እዮም። ቋሚ ኮሚቴ ኣብ 4-5 ለካቲት ዝካየድ መበል 48 ኣኼባ ፈጻሚ ቤት ምኽሪ ሕብረት ኣፍሪካን ንዕለት 7-8 ለካቲት 2018 ዝካየድ መበል 39 ኣኼባ ዋዕላ ሕብረት ኣፍሪካ ዝምልከት ረቂቕ ኣጀንዳታት ክመያየጡ እዮም። ብተወሳኺ ንሰላምን ድሕንነትን ቁጠባዊ ውህደትን ሓዊሱ ኣህጉራዊ ናፃ ንግዲ ከባቢ ኣፍሪካ ትካላዊ ጽገናታትን ትልምታትን ባጀትን ዝምልከት ቴክኒካዊ ሰነዳት የዳለሎ። ኮሚቴ ቀወምቲ ወከልቲ ሕብረት ኣፍሪካ ብቀወምቲ ወከልቲ ሕብረት ኣፍሪካን ኣምባሳደራትን ዲፕሎማሰኛታትን ኣባላት ሃገራት ዝቆመ ምዃኑ ካብ ሕብረት ኣፍሪካ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረድእ። ፕሬዚደንት ኮሎምቢያ ጉስታቮ ፔትሮ ሕጂ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ሃገሩ ወታደራዊ ስጉምቲ ክትወስድ እያ ዝብል ሓቀኛ ስግኣት ከም ዘሎ ከም ዝኣምን ንቢቢሲ ሓቢሩ። ፔትሮ እዚ ዝሃቦ መግለጺ ትራምፕ ኣብ ልዕሊ ኮሎምቢያ ወታደራዊ ስጉምቲ ክወስድ ምዃኑ ድሕሪ ምፍራርሑ እዩ። ኣሜሪካ ንኻልኦት ሃገራት ከም ኣካል ግዝኣታ ገይራ እያ ትርእዮም እውን ኢሉ። ምምሕዳር ትራምፕ ነቶም ዘይሕጋውያን ስደተኛታት ንምጭፍላቕ ሓላፍነት ዝተዋሃቦም መኮንናት ኢሚግሬሽን ኣኽበርቲ ጉምሩኽን ኣሜሪካ ከም ብርጌዳት ናዚ ይዋስኡ ኣለዉ ክብል እውን ከሲሱ ኣሎ። ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ድሕርቲ ኣብ ልዕሊ ቬንዙዋላ ዝተፈጸመ መጥቃዕትን ማእሰርትን ኒኮላስ ማዱሮን ንኮሎምቢያ ዒላማ ዝገበረ ወታደራዊ ስርሒት ጽቡቕ ይመስል ክብል እውን ገሊጹ ኣሎ። ትራምፕ ንፕሬዚዳንት ፔትሮ በተደጋጋሚ ተጠንቀቑ ክብሉ እንከለዉ እቲ ፕሬዚዳንት ግን ነቲ ዘስግእ ዘረባ ብትሪ ኮኒንዎ ኣሎ። ዝሓለፈ ረቡዕ ምሸት ኣብ መንጎ ትራምፕን ፔትሮን ድሕሪ ዝተገበረ ናይ ቴሌፎን ጻውዒት ትራምፕ ምስ ኮሎምቢያ መእዘንኡ ኣብ ዋይት ሃውስ ኣብ ቀረባ እዋን ከም ዝረኸቡ እውን ገሊጹ ኣሎ። ፕሬዚዳንት ትራምፕ ኣብ ኮሎምቢያ ዘይሕጋውያን ምስግጋር ዕፀ ፋርስን ከምኡውን እቲ ሃገር ምስ ቬንዙዋላ ዘለዋ ርክብ ኣብ ላቲን ኣሜሪካ ምስ ኣሜሪካ ኣተሓሒዝካ እንታይ ይካየድ ከም ዘሎን ከም ዘተኩሩ ገሊጾም። በሩና ዜናታት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ዘለኹምዎ ኩሉ ሰላም ንዓኹም ይኹን። ሰላም